الخير خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. دخلت قبيلة لتيك توك وشفت بزاف الناس حاطين الفيديو ديال ماما، تيقول لك على ود ال buzz. انا نشرح لكم دابا كلشي بالتفصيل. ماما بصح كان طاري داكشي بيني وبين ماما، وماما خرجت بفيديو حيت ما لقات مع من تهضر، ما قدرتش تهضر معايا انا. ماشي مشكل، ما كانش خاصها تخرج بفيديو، تسرعات كلشي شويه. ايمن، كاملين كنغلطوا، كلشي كيغلط. انا داك ال live اللي خرجت به وهضرت ديك الهضرة راه ما كايناش، ديك الهضرة راه ندمت علاش قلتها، حيت vraiment كنت معصبة بزاف. والناس اللي تيقولوا راه على ود ال buzz، راكم عارفين الناس اللي كيبغيو يديروا ال buzz شحال كيديروا من فيديو باش يدخلوا الفلوس، شحال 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 شحال. هي دارت فيديو وندمات عليه، ماشي مشكل، كلشي كيغلط. ما تبقاوش تهضروا بزاف، ما تبقاوش تقولوا شي حوايج ما كاينينش. انا بغيت هادشي نحبسو هنايا، بغيت نعيش حياتي، مبقيتش بغيت نفكر في داكشي ولا نهضر في داكشي. خوتي، داكشي ماشي buzz، هذه اول حاجة واخر مرة غنهضر عليها، حيت كون كان buzz كون كانوا بزاف ديال الفيديوهات. سوسة دخلت بيناتنا، مشات عمرت الماما راسها، ما صدق والو من داكشي. كلشي تاكدنا منه البارح، والناس اللي كانوا في القهوة راه شافوا اننا كنا جالسين وكانوا معنا شي ناس وحلينا كلشي واكدنا كلشي. اي ما صدق ما داير والو، حتى حاجة ما كاينه من داكشي. بنادم دخل بيناتنا، عمر الماما راسها. ماما الناس اللي كيعرفوها كتسرع، donc غلطات ودارت داك الفيديو. انا كنطلب السماحة اول حاجة من ماما على ديك الهضرة اللي قلت اللي ما كايناش حيت تعصبت، وتاني حاجة من الناس، والله يهدي الناس اللي تيقولوا ال buzz، الله يهديكم، راكم عارفين الناس اللي كيبغيو يديروا ال buzz راه مطولين مسلسلات. وحاجه اخرى بغيت نهضر، الناس اللي شافوا story اللي لحت البارح، اللي لحتها ابتسام وانا ريبوستيتها، هذيك story كنت مشيت عند ماما الصباح ومشيت هضرت معاها ومشيت تصالحت معاها انا، وطلبت منها السماحة انا وسمحات ليا، ومشيت معاها انا وخالتي وبنت خالتي، وايمن كان معانا من اللور في الطوموبيل. مشينا تاكدنا من واحد الحاجه، donc ديك الساعة كانت انا صافية من جهتي، كانت خاصها غير تجلس هي وايمن ويحلوا مشكل بيناتهم. هو فاش تحل بالليل مشى عندها ايمن ومشيت معاها وتحل مشكل بالليل بيناتهم. انا هضرت معاها الصباح وتصالحنا الصباح، وديك ستوريات اللي كانت دايرة هي بالشال الاحمر دارتهم الصباح بكري، وانا مشيت عندها من بعد، وكانت اصلا لابسه نفس اللبسه. donc بلا ما تبقاو تالفوا من راسكم، الله يرحم لكم الوالدين. انا اخر مرة غنعاود نهضر في هادشي، انا جيت غير نوضكم ال lien ديال هاد السيد اللي كان حاضر معنا البارح، كان حاضر معنا البارح في الجلسة اللي كنا جالسين وقال كلشي. لكن حنا غنكذبوا؟ سمعوا ليه هو، وكاينين بزاف الناس اخرين كانوا جالسين، كلشي. كانت عمة ماما كانت جالسه، مرة كبيرة كانت جالسة معانا، والناس اللي كانوا في restaurant كانوا جالسين وكانوا سمعوا كلشي، donc ما كاين لاش غنكذبوا. vrai اختي يسرا، انا كنت دزت من تما وبلي ما راك واقفين حدا القهوة وكنتي لابسه يمكن ال gris، ماماك دايرة شد حمر لابسه كحل وايمن لابس الكحل، وكنتو كتناقشوا. كنت باغا نجي نسلم عليكم، ولكن من كنتو كتناقشوا مواضيع عائلية دابا انا نقول راجلي خليهم تيهضروا دابا، يمشوا مشوا عندهم. كنت باغا نسلم عليكم، وعندك الحق، vrai كنتو كتناقشوا كتهضروا معكم شي ناس. بالنسبة للناس بزاف قالوا لي علاش ما هضرتيش في داكشي اللي قلتي نتيا. انا هضرت، قلت لكم انا من داك النوع اللي ملي كنفاعل كنولي نقول اي حاجه، انا من داك النوع اللي كيتعصب كنولي نقول اي حاجه. انا ملي شفت الفيديو وشفت داكشي اللي قالوا لماما عمرو لا راسها وقالتو ما كاينش، باش ندافع على راسي نتقلت شي حاجة اللي ما كانش خاصها تقال، اللي ما كايناش اصلا. donc انا غلطت وانا كنطلب السماحة من اي واحد سمع ديك الهضره، حيت بصح ما كانش خاصني نقولها. الناس كيقولوا واش بصح ديك الهضرة ما كايناش، ما كايناش، ما كايناش، وانا اللي قلتها وانا اللي كنقول لكم دابا ما كايناش. donc كون كانت كون ناضت ماما وبرات ليكم، ما كاين والو. انا غلطت، انا انفعلت، ما كانش خاصني نوض كاع انا نهضر، كان التليفون خصو يتحيد ليا، حيت انا عارفه ملي كنفعل صافي كنخرج على السيطره. عندي واحد التفكير في عقلي، انا جلست واحد النهار مع راسي وبقيت كنقول انا حتى حاجة من هادشي ما غنديها معايا فاش غنمشي لقبري، فما بقيت كنربي الكبدات على شي حاجة ديال ال matériel. درت الضو لحقاش كاين هذا الضو ديال LED وما كنبانش مزيان. دابا خصني نصاوب هاد البلاصة هادي لحقاش غادي الكرسي غادي يجي. خوتي تاثرت في ال live، دابا غنمشي ندير ليا واحد الكاس ديال الليمون والعسل. مشى ليا الصوت اختي. هاد المواضيع تاثروا فيا، عرفتي علاش تاثروا فيا؟ حيت vraiment تخيلوا معايا دابا يا ميس اموريس وميس عديانيس، دابا انا بدلت المحتوى ديالي والى اخره. علاش؟ غير حيت وليت عارفه ان كيتبعوني عائلات، متبعيني ناس بوليداتهم. بغيت نعطي ديك الصورة الزوينة حتى لوليداتكم اللي كتفرجوا فيا. علاش انا كتبغيوني؟ كتقولي لي كنبغيوك بزاف، العلاقة ديالك ما بينك وبين بنتك، والله العلي العظيم الا هذيك العلاقة خارجه من القلب، وفي نفس الوقت كنبغي نبارطاجيها معاكم. انا كنت وصلت لواحد ال niveau كنقول انا علاقتي انا وبنتي ما بغيتش نبارطاجيها في السوشيال ميديا، ولكن قسما بالله فقط كنبارطاجيها حيت عارفه بزاف ديال الامهات كيتانسبيراو من هذيك العلاقة وكيوليو يتعاملوا مع وليداتهم زوين، وليداتهم تا هما كيتعاملوا معاهم زوين، حيت راه لونا عندها بزاف ديال les fans، دراري صغار كيتبعوها، يعني وليداتكم نتوما هكا كيتبعوها. صافي لو كيشوفوا المعاملة ديالها معايا وكيف كتقول لي ماما سمحي لي درت شي حاجه، يعني كنبغي نوصل لكم واحد الرسالة زوينة للجيل ديالنا الجديد اللي طالع. حنا واحد الجيل اللي دازت علينا، عشنا بزاف ديال الحوايج ماشي زوينين، تكرفصنا في صغرنا. انت اللي كتفرجي فيا وانا حتى انا دازت علينا الدكاكه، ولكن بغينا الاحسن للجيل ديال وليداتنا. عليها كنعطيو هاد النبرة زوينة رغم كاع المشاكل وبزاف الحوايج واقعين في الدنيا ماشي زوينين. على الاقل كاين واحد ال ambiente اللي هو زوين، كنحاولوا نبارطاجيو واحد النبرة كما نقولوا، يعني واحد الاحساس زوين هكا باش تجي وحده. انا من صانعين المحتوى ديال الام وبنتها. انا من ص... آه شوفوا انا خليوني ساريكول ديال اللايفات وهوت ما هو. انا كنهضر على ساريكول اللي كدير محتوى هي ولونا كول. انا كنقدم لكم واحد المحتوى، ما يمكنش نسمح ان تجي وحده وتخسر لينا كاع هادشي اللي كنديروه. انا حسيت براسي تقاسيت لان تقست من هادشي. علاش؟ لانه انا المحتوى ديالي اليومي مع لونا هو محتوى ديال الام وبنتها، والعلاقة الزوينة ديال الام والبنت، والعلاقة الطيبة ديال البنت مع الام، والثقة ديال البنت في الام ديالها، والحنان ديال الام على البنت ديالها. هذا هو المحتوى ديالي. انا ما يمكنش انا تنخدم على هذا الشيء في السوشيال ميديا باش وليداتي ووليداتكم يطلعوا في واحد ال ambiente نقي، تجي وحده ان شاء الله يا ربي وتنشر لينا هاد المادة السامة في السوشيال ميديا. شنو هي المادة السامه؟ هي اش ندير ما ندير، نوض نتعاطى انا وبنتي. سمحي لي، سمحي لي، سيري ديري شي حاجة اخرى، سيري بيعي القزبر، بيعي النعناع. كنا على الاقل نضتي انتي وبنتك تعاطيتو مع راجلها، كنا نجيو معاك ونقولوا لك برافو. صافي دغيا خرجتي ليها طايطه انتي وبنتك. ايوا حسبي الله ونعم الوكيل.